5 عادات مالية سيئة عليك التخلي عنها بأسرع وقت ممكن. خلال حياتنا اليومية نمارس الكثير من العادات المالية التي تصبح بمثابة روتين يمنعنا من الانتباه بأن هذه العادات قد تؤدي أحيانا لإفلاسنا أو لخسارة الكثير من المال بدون داع. إن تلك العادات المالية السيئة وعدم وجود أي نوع من الإدارة المالية للدخل الشهري قد تؤدي إلى تبديد الكثير من الأموال، كما أنها ستؤدي إلى عدم وجود فائض مالي تستطيع ادخاره أو استثماره لاحقا، بل قد يؤدي في كثير من الأحيان إلى تراكم الديون. إن كنت تعاني من عدم سيطرتك على أمورك المالية أو دخلك الشهري، أو تعاني من ضياع وهدر جزء كبير من المال دون أن تدرك أين قمت بإنفاقه، فهذا الفيديو سيساعدك في زيادة الوعي المالي بشأن تلك الأمور، كما سيساعدك في التعرف على العادات المالية السيئة وكيف نتجنبها والتخلص منها بأسرع وقت. أولا، الشراء بدون هدف أو احتياج. فمثلا قد تقوم بالتسوق لشراء منتج معين لترى أن هناك تخفيضات كبيرة على منتج آخر، عندها ستسارع لشراء المنتج الآخر رغم أنك لا تحتاج إليه. وللحد من الإنفاق بهذه الطريقة العاطفية عليك أن تكون حازما مع نفسك وتجبرها على الانتظار لفترة معينة حتى تقوم بالشراء. إن هذا الإجراء يجعلك تفكر أكثر بقرارات شرائك، كما أنه سيجعلك تفكر بشأن المنتجات التي لا تحتاجها بشدة. ثانيا، عدم التخطيط ووضع موازنة شهرية لإدارة الدخل. عدم وجود ميزانية واضحة لنفقاتك وإيراداتك سيجعلك تفقد الكثير من دخلك الشهري. إن كنت ترى أن الالتزام بوضع ميزانية شهرية يعتبر أمرا مرهقا، فبإمكانك استخدام بعض البرامج أو التطبيقات التي تساعدك على إدارة ميزانيتك ونفقاتك بشكل تلقائي لتكتشف المصاريف الإضافية التي تقوم بها دون الحاجة إليها. ثالثا، الاعتماد على بطاقات الائتمان. تعتبر بطاقة الائتمان أحد أهم الأسباب التي تحفزك على الشراء بشكل غير عقلاني، وقد تتسبب بإفلاسك وإغراقك بالديون، وذلك في حال قمت بدفع مبلغ أكبر من الرصيد الذي تستطيع شحنه به كل شهر. إن استخدام بطاقات الائتمان يجعلك تقوم باستخدام الأموال وكأنها أموال مجانية، لذلك عليك أن تكون حذرا وعقلانيا في استخدامها. رابعا، الميل للراحة والاعتماد على الأطعمة السريعة. كلنا نسعى لأن نعيش بنوع من الرفاهية والراحة، لكن كثرة الاعتماد على تلك الأمور مع الدخل المحدود سيؤدي إلى خسارة الكثير من المال الذي كان من الممكن استثماره في مشروع ناجح. عليك أن تتوقف عن تناول الوجبات السريعة كل يوم، وكذلك شراء القهوة غالية الثمن في الطريق إلى العمل كل صباح، حيث يمكنك أن تستعيض عنها بتحضير القهوة في المنزل. كل ذلك يمكن أن يساعدك في تجنب الإسراف في المصروفات التي لا داعي لها. خامسا، العادات الشخصية السيئة، وهي تشمل العادات الشخصية كالتدخين وتناول الكحوليات أو شراء الملابس والأجهزة باهظة الثمن، وتشمل حتى عادات أخرى بدون أن يكون لديك حاجة للشراء، مما يدفعك لإنفاق مبالغ كبيرة من المال كان من الممكن توفيرها واستثمارها في أحد المشاريع لتكسب المزيد من المال منها لاحقا. وإليك مجموعة من النصائح المهمة التي ستتمكن من خلالها من الحفاظ على أموالك بعيدا عن الضياع والتبذير. كثيرا ما تجد نفسك في نهاية الشهر قد صرفت أموالا كثيرة بدون فائدة. مثلا، هل قمت بالذهاب إلى سوبر ماركت كبير وأعجبت بالشوكولاتة الفاخرة وعجبك أنواع أخرى من الأطعمة الشهية؟ إذا كنت من هذا النوع من البشر المحبين للحلوى، فأنصحك يا عزيزي بعدم دخول السوبر ماركت نهائيا. أو أيضا، هل تشتهي أي أشياء أخرى مثل شراء نظارة شمسية جديدة أو سيارة فارهة؟
هل فعلا أنت تحتاج إليها؟ دائما وأبدا يا عزيزي، لا تتعجل، لا تقم بالشراء فورا. فكر في هذا الشيء الذي تريده وتريد شراؤه، هل سيفيدك؟ هل فعلا أنت تحتاج إليه؟ هل ستستغني عنه غدا؟ أمهل نفسك بعض الوقت وفكر في مصلحتك. إذا كنت حتى هذه اللحظة لا تدخر، فتلك مشكلة كبيرة أنت لا تشعر بها الآن. إن أول خطوة وأول تفكير لك في الادخار ببساطة هو ادخار جزء من الدخل الشهري جانبا، وعدم لمسه لفترة زمنية أنت تحددها، سواء سنة أو 4 سنوات أو أكثر. وهذه الأموال المدخرة تزداد مع الوقت، ويمكنك حفظها في حسابك البنكي كل شهر، بمعنى أنه كل شهر قم باقتطاع جزء من مرتبك وقم بإيداعه في حسابك البنكي. اجعل هذا الحساب خاص للمدخرات. أنت يا عزيزي هنا تقوم بتوفير المال للمستقبل المجهول، فربما يحدث ظرف طارئ وتكون في أمس الحاجة إلى المال. لا تنسى يا عزيزي بالتصدق بجزء من أموالك للفقراء والمساكين واليتامى. قم باستقطاع أي جزء من أموالك واجعلها من ضمن أولوياتك بالتصدق بها. فالصدقة تطفئ غضب الرب، وهي حسنة لك في الدنيا والآخرة. والصدقة ستجلب لك الرزق الوفير والبركة في مالك بإذن الله تعالى. لا تنسى ذكر أستغفر الله كثيرا، فهي جالبة للرزق من الخالق. وأخيرا قدمنا لك عزيزي المستمع 5 عادات مالية سيئة قد تصيبك بالإفلاس، كيفية التخلص منها، وكيفية مراجعة نفسك في هذه العادات السيئة. فلا تنسى مشاركة هذا المحتوى ونشره مع غيرك حتى تعم الفائدة على الجميع. في أمان الله.